البلد كلها جرت. صح كده؟ ايوه. ابني ايه يا فطه؟ هو كان من اولها. صح كده؟ والله صور فيديو. كلهم متخلفين. شو كله جري اهو. بيضربوا فين على الكورة؟ بس مباشر. ايه؟ بقول لك بس مباشر. اه. كم مباشر؟ مباشر. خش قدام بقى عشان تعملها. خش قدام كده قول. Yeah.
شعب. ايوه مش لازم يا جماعه. ده الورا والله لو فيه ايه.